السلام عليكم، أهلا وسهلا فيكم من جديد. كل سنة وأنتم سالمين بمناسبة العودة إلى المدارس. راح يكون اليوم الفيديو خاص لطلاب المدارس. راح نعمل خبز الباجيت جلوتين فري. بداية راح نعمله نقسم المكونات على جزئين، وراح استخدم الخلاط الكهربائي بطريقة بسيطة وسهلة، وإن شاء الله إنها تكون ناجحة. بحكي عن المكونات. الخطوة الأولى راح أستخدم طحين جلوتين فري مقاس كوب 250 مل، معلقتين نشا، وخميرة جلوتين فري، بيكنج باودر جلوتين فري، وماء وسكر. بس راح تكون كمية الطحين نفس كمية الماء، يعني هون 250 جرام طحين 250 مل ماء، يعني بطريقة بسيطة وإن شاء الله إنها ناجحة. راح هلا أحط طبعا الماء هون فاتر. راح أستخدم معلقة صغيرة سكر، وراح احط معلقتين صغار او معلقة كبيرة خميرة جلوتين فري، وهاي كمان معلقة. بدي استخدم بيكنج باودر معلقة صغيرة. هلا بدي احركهم واتركهم يتفاعلوا مع بعض شوي وبرجع لكم، يعني خلال بس دقائق. هلا هيك تفاعلت معنا الخميرة وبلشت هاي الفقاعات. بطريقة بسيطة بحط كل المكونات مع بعض، بحط المي، بحط الطحين، بضربهم على الخلاط وبرجع لكم. طبعا هاي الخطوة أسهل ما تحركي بإيدك، لأنك بتضمن إنه مفيش تكتلات فيها، وبعدين تعمليها بسرعة، يعني ما راح تاخد وقت. لأن هيك خلطتهم. بالخطوة الثانية بلش بالخطوة الثانية. راح أستخدم المزيج والنشا، وراح أستخدم بياض بيضة، خل، وزيت زيتون، وملح طبعا. هلا هاي الخليط اللي عملته في الخطوة الأولى راح أحطه بالوعاء، وأحط كل المكونات بينه، ببلش أعجن فيهم. هلا راح أستخدم ملعقتين طعام من نشاء الذرة. إذا في نشاء البطاطا بكون أفضل من نشاء الذرة، بس أنا متوفر عندي نشاء الذرة. هلا راح أستخدم هون، راح أخذ بياض البيضة فقط وأترك الصفار، على أساس إني أدهن فيه سطح المعجنات. هلا هيك أنا حطيت البياض. طبعا بس أنا بدي أحط كل مكون وأرجع أخلطهم مع بعض عشان أضمن إنهم كل المكونات اتجانست مع بعض. راح أستخدم الخل عشان ما تكون في زنخ للبيض فيها. بدي أحط هون 3 معالق زيت زيتون. طبعا تقدر تستبدليهم بزبدة أو زيت نباتي، بس أنا بحب دايما أستخدم زيت الزيتون أكثر. يعني بالعكس، زيت الزيتون بعطي طراوة، زيت النباتي بعطي كرمشة للأكل، بس أنا بديها يكونوا طريات. طبعا هيك بكون أنا خلصت كل المكونات. هلا بس بدي أحضر الطحين أو أعجنهم بالإيد، بلهم بالطحين.
انه يعني لازم يكون ضلهم لازقوا في الايدين، بس ما تكون العجينة طرية كتير. انا راح يعني افرجيكم نوع الطحين اللي انا بستخدمه، قديش راح تاخد كمية قديش راح ياخد المقدار اللي عملته اول مرة. طبعا هاي الكمية الطحين بتختلف من طحين لطحين، يعني في طحين بيشرب مي اكثر من طحين. لان هون حطيت كمان كوب 250 جرام طحين، هاي كمان نص كوب. طبعا انا بحط شوي شوي عشان اني ما تكون ناشفة زيادة واضطر ازيد سوائل. طبعا دايما بنحكي دايما عجينة الجلوتين فري لازم تكون رخوة مش زي العجينة العادية، وتكون تمسك في الايدين، بكون عند الخبيز افضل، تضلها طرية. هلا يعني كوب ونص كان كافيات، هي هيك بكون قوام العجينة النهائية. يعني هي لحد الآن بتمسك على الإيدين. بمسح بإيدي شوية مي بس عشان إني يعني ألم العجين فقط، ما بحط عليه مي. والحلو في هاي العجينة إنك يعني بتشتغلي فيها مباشرة، ما بتستني فيها لفترة. طبعا أنا ما بتركها تخمر، هلا بس بريحها شوي، إني بس بدي أحضر المكونات الصينية اللي بدي أعمل عليها وبلش أشتغل فيها طوال. يعني هلا ببلش أقطع طوال أحط على صينية الخبيز. بس بدي احكي هون ملاحظة، انا هلا بدي استخدم طحين اللي انا بدي احط فيه قطع العجين. طبعا بس هاي الطحين ما راح اعمله زي العجين العادي زي الخبز العادي، اني احط كمية طحين واروح تعجين اعيد تعجينه كمان مرة عشان اصنع جلوتين صناعي فيه. لا انا بس بحط طحين عليها. لو شوف كيف هاي الطريقة، اني اقدر اتحكم فيها ما تمسك في الايد، واقدر اتحكم فيها بالشوبك وانا افرد فيها. يعني بس هيك اني بحط من جميع الطحين وما بعجن فيها بهاي الشكل. طبعا حلو فيها هاي هاي النوع من الخبز انه ما بده دقة بالشغل وتعجين كثير، انه اذا اتبع الواحد الطريقة والخطوات ان شاء الله راح تكون ناجحة. لان انا جربتها قبل ما ابلش اعملكم هاي المرة، ويعني وابني اخذها على المدارس الخبز، وفعلا ضل طري في المدرسة وما يبس وما ما صارت تكسر الخبزة. فهي يعني ان شاء الله ان هاي الخطوات انها ناجحة. طبعا انت حجم القطعة بتتحكمي فيه، اكبر اصغر او حجم الخبز. بدي افرد قدامكم واحدة وبعدين بكمل لحاله، برجع لكم بس ان ادهن الخلطة اللي على الوجه واني اشويهم بالفرن. بسم الله. هلا انا بفردهم زي اني بفرد خبز عادي يعني، بس بدي انتبه هو راح يكون ارخى من الخبز العادي. فحطيهم على ورقة زبدة بتساعدك او على قطعة ألمنيوم، بتساعدك في الشغل اكثر. وبعملهم رقيقة يعني بالفرد، ما بخليها سميكة. وبحاول قدر الإمكان إنه يكون شكل القطعة العجين يكون شكلها بيضاوي. يعني تقريبا بكون سمك يعني مش أكثر من نص سنتي سمك العجينة. هلا بدي أبلش أفرجيكم كيف بدي أشكلها. بصير يعني أثني شوي شوي بالعجينة، وأضغط على الأطراف عشان ما تفتح عند الخبز بهاي الشكل. طبعا المفروض كان عندي على الورقة زبدة كان طحين عشان ما تمسك على ورقة الزبدة، يكون الشغل فيها أسهل. بهاي الشكل بعمل وما بضغط بالوسط، بس على الأطراف بضغط على أساس إني أضمن إنها ما تفتح. هلا هاي الطرف الأخير يعني بحاول أسكره مع العجينة، وما بخليه من فوق، بخليه من تحت، ما بخليه يعني على صدر من فوق.
هلا انت الك الخيار، فانا بدي احاول يعني اشكلها واتحكم فيها بصورة انها تكون بتشبه الخبز العادي. طبعا انا هلا ما بضغط عليها، بس حركة خفيفة انها بس اني ما اخلي فيها فراغات، يعني اذا ما كانت متماسكة منيح بصير محل الطرف يفتح بس يعني نحطها بالفرن وتخمر. يعني انا هيك وصلت في الشكل النهائي إلها قدر الامكان، يعني حاولت انها تكون شبيهة قدر الامكان في الخبز العادي اللي هو الباجيت الجاهز يعني. هلا بكمل باقي القطع وبتركهم يخمروا، بعدين برجع نكمل فيهم. هلا انا بدي ادهن هون على الوجه، حطيت الصفار البيضة اللي كانت موجودة وحطيت شوية زبدة جلوتين فري، عشان انا حطيت هون البيضة بحط شوية خل عشان ما يطلع زنخة فيها. طبعا فيك تدهنيها بزيت لحاله وفيك تدهنيها حليب بدل البيضة، يعني هاي برجع لك الخيار، وفيك ما تدهنيها نهائيا. فأنا هون تركتهم تختمروا وتضاعف حجمهم، بعدين أكملت بهاي العملية. أنا كنت مشغل الفرن مسبقا على درجة حرارة 180. هلا بشويهم وبنرجع لكم بعد شوي إن شاء الله تعالى. أيوة هاي حجمهم متضاعف. أنا طلعتهم مباشرة من الفرن، ويعني يعني ما شاء الله عنهم طرايا ونافشين، ويعني أنا مش حاسة إنه يفرق إشي عن الخبز العادي. هو اسفنجي الخبز. هلا بدي افتح حبة وافرجيكم كيف قلبها من جوا انه منافش كله، ومش يعني انه مستوية، وقلبها نافش. لكن الف صحة وعافية.